السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده ان شاء الله. اليوم جيت ليدل الخميس نشوفوا الجديد اللي منزلين والتخفيضات اللي دايرين. تابعوا معايا لا فيديو باش تشوفوا كاع الحويجات. الا كنتي اول مره كتشوف القناه ديالي ما تنسانيش من لايك والاشتراك ان شاء الله باش يوصلك اي جديد. هنايا اول حاجه غندير لكم بها هي هاد السكارفيل، هاد السبرديلات ديال العيالات. هاد الشكيلات حاطينهم زوينين، حاطينهم في هاد اللوين، حاطينهم في البيض، حاطينهم في الكحل. شوفوا معايا كل وحده والشكل ديالها، وهذاك الشكل ديالهم خفافين، يعني راه بحال ما لابسه حتى شي حاجه خفيفه. شوفوا معايا، وهاد دايرين هنايا هاد الشكل الدال، وهذه كتجبد البنات وبالسيوره. شوفوا معايا كاين هاد اللون وكاين هاد اللون الكحل حتى هو دايرين ليه هاد الباندا بحال هكا ديال اللاستيك فيها البريو كتيري. شوفوا معايا الشكل ديالها حتى هي هكايا كتجبد من هنا في الكحل، وهنا دايرين هادي في البيض البنات. شوفوا معايا هاد السكاتشو ديالها كتحل وتسد، يعني كتزاد وتنقص على حسب الحجم ديال الرجل في البيض، وتا هي الشكل ديالها خفيفه. يعني 3 تشكيلات كلهم دايرين ليهم 20 اورو. هنايا جايبين حتى هاد البنطلوني ولا هاد الشكل ديال الكولونات بالنسبه للعيالات، كورتو البنات شويه قصير شكل. كاين هاد اللون بحال هكا الكحل والغوص، وكاين هاد اللون بحال هكا حتى هو زوينين. هاد الشكل كيكونوا تيجمعوا مزيان، لا بالنسبه لسبورتيف ولا بالنسبه تتلبسيهم زوينين. دايرين ليهم 7.99 اورو، يعني راه غتلقاو فيهم الطايات بحال الام الاس ال. كاين هاد الشكل وكاين هاد الشكل اللي فيه الكحل والغوص، الثمن ديالهم دايرين لهم 7.99 اورو. هنايا دايرينهم كولونات طوال، هادو اللي وريتكم دابا شويه قصارين، وهادو اللي جينز طوال يعني كولون طويل عادي. المهم حتى لتحت حتى هو كاين في الغوص والكحل. وكاين هاد الشكل ديال البلو مارين ومنقطين دايرين ليه 7.99 حتى هو، راه غتلقاو فيهم الطايات. هنايا كاين هاد ريجيتسينو حتى هما ديال سبور بحالهم بحال الكولونات، كاين في الغوز. وكاين هاد البلو مارين حتى هو، وهنايا دايرين ليه هاد الاخضر دايرين ليهم 10 اورو. هنايا حاطين حتى هاد سليب ديال الدونا. شوفوا معايا دايرين جوج في الكرتونه، كاينين في الغوز وكاين في هاد اللون بحال هكا بحال هاد الخضيضر غير كيبان بحال هكا يزرق. دايرين ليهم 5.99 جوج في الكرتونه، يعني شي حاجه اللي هي راه مخيره. ومعروفين الملابس الداخليه اللي تتحط في ليدل يعني راه الجوده ديالها مخيره. هما راه غتلقاوهم هذا الاسبوع. هنا كاينين حتى ديال الرجال. شوفوا معايا هاد الشكل ديالهم حتى هما كيتلبسوا بحال هكايا، هاد الشكل كيتيريو. كاينه في البلو مارين، كاينه في الكحل حتى هما دايرين ليهم 20 اورو. وكاين هاد الشكل في الكري. شوفوا زوين وخفافين، يعني بالنسبه للرجل خفافين دايرين ليهم 20 اورو. هنايا حاطين شورطات ديال الرجال، حاطين لا ديال العيالات ولا ديال الرجال. شوفوا معايا هادو ديال الرجال كاينين في الاشكال. كاين لون واحد، كاين هاد اللون بحال هكا مزوق، كاين هاد اللون واحد بلو مارين، كاين هذا حتى هوايا دايرين ليهم 12 اورو و99. هنايا كاينين هاد الشورطات حتى هما ديال سبور. بالنسبه هادو اللي وريتكم ديال الرجال ديال البحر، هاد الشكل ديال سبور هادو زوينين، كتكون فيهم هاد الشكل ديال الباندا ديال الصحيح، هذاك ماشي صحيحه، هذاك الشكل ديال زوينه قاصحه، يعني راه كتجبد ولكن شي حاجه اللي هي مخيره. دايرين ليهم 6.99 حتى هما بحال الكولونات بحال التيشورطات. راه حاطين حتى التيشورطات كاين في هاد اللون وكاين هاد اللون. هنا حاطين حتى هاد الكانوطات حتى هما ديال السبور بحالهم بحال الكولونات في الغوز وفي البلو مارين، دايرين ليهم 3.99 اورو. هنايا حاطين هاد الاسبوع هاد اسبيرا بولفيري. شوفوا معايا راه بلا هذاك الساكيتو ديالها، هاد الشكل بحال هكا كتقدري كتخويها، كتحل هذه من الراس الفوقاني وكتخو فيها حتى ديك الصفايه لداخل. هذه الشكل ديالها زوينه بحال راه كانت شحال هذه البنات كانت حطات دايره 40 اورو غير هذاك الشكل ديال فيها غير هذه هكا،
وفيها هذه في الجلد كتخديت منها مال البنات 40 اورو زوينه. هذا الكاس تتغسليه، هذاك الفلتر لداخل حتى هو كتغسليه، كلها كتغسل ما تطرى ليها حتى شي حاجه. هذا الاسبوع مدخلين هذا الشكل بحال هكا، ونتمنى الصوره تكون واضحه. دايرين ليها 59 اورو. هنايا حاطين حتى سبرديلات ديال العيالات وديال الرجال. شوفوا معايا اللوينات ديال العيالات اللي فيهم كاين هاد اللوين دايرين ليهم حتى هما 20 اورو بحالهم بحال الاولين اللي وريتكم. كاين هاد اللون حتى هو في الغوز وخفافين لا ديال العيالات، وحتى ديال الرجال حتى هما خفافين، دايرينهم في الكحل ودايرينهم في الابيض. شوفوا معايا راهم مربوطين بهذا الشكل، كتلقاي فيهم هاد السير وتلقاي فيهم هاد السير. شوفوا معايا الشكل كيفاش داير، لا ديال العيالات ولا ديال الرجال بجوجهم دايرين ليهم 20 اورو. هنايا كاين هاد السيت طافولينو ولا هاد الشكل بحال هكا ديال الطابله، يعني على حساب سوجورنو ولا هذا زوينين. هاد الشكل كبيره وفيها وحده متوسطه ديال العود دايرين ليهم 35 اورو، يعني كتلقاي جوج في الكرتونه. وهنايا راه تتلقاي الميزوره ديالها. هنايا راه حاطين هاد البيشينه هاد الشكل بحال هكايا ديال تيتنفخوا. المهم راه معروفين هادو دائما تيحطوهم في ليدل ملي توصل الوقيته ديال الصيف. هما منزلينهم هاد الاسبوع. كاين هاد الشكل بحال هكا وكاين هاد الشكل حتى هو دايرين ليه 30 اورو. هنايا حاطين حتى هاد لافا بافيمينكو. شوفوا معايا هاد الشكل ديال الجفافه زوينه البنات. هاد الشكل بحال هكا يعني كتقدري كديري هنايا هذاك البروفومو ولا اللي كتجفي به صافي، وكتبقاي غدا تجفي. وهذه هنايا كتورقي كتطلق لك الماء. وفيها الجفافه ديالها، الثمن ديالها دايرين ليها 12 اورو. هما راه حاطينهم هذا الاسبوع. وحاطين البنات حتى هذه ديال هاد سكوب ديال الفابوري ديال فيليتا. شوفوا معايا هاد الشكل، يعني راه فيها الجفاف وفيها يعني شي حاجه اللي هي مخيره، ودايرين لك التنظيف ديالها راه تتنظف لك 99.9%، يعني على حساب التنظيف ولا يعني راه بصفه عامه كتنيطوي مزيان. هاد الشكل راه معروف والماركه ديالو حتى هي معروفه، يعني راه كتلقاو فيها كل شيء مكتوب في هذا في الكرتونه ديالها. اي حاجه لا على حساب التنظيف ديالها ولا البروغرام ديالها كل شيء كتلقاي في الكرتونه. الثمن ديالها دايرين ليها 59 اورو، راه حاطينها هذا الاسبوع. كاين هاد الطوب ديال العيالات زوينين سميطه بحال هكايا، كاين في الابيض وكاين في هاد اللوين دايرين ليهم 5 اورو. شوفوا معايا الشكل ديالهم كيفاش دايرين هنايا بهاد الدونتيل وسميطه. وهنايا كاين حتى هاد الريجيتسينو ديال العيالات حتى هما كاينين في نفس اللون في هذاك الخضيضر وفي الابيض دايرين ليهم حتى هما 5 اورو، يعني راه غتلقاو فيهم اي حاجه غتلقاو فيهم الطايات ديالها. هنايا كاينين حتى هاد الشورطات ديال السبور بالنسبه للرجال زوينين، كاينين في الكحل كاينين في الكري. شوفوا معايا هذاك الشكل ديالهم سامبل دايرين ليهم 7 اورو. الشكل هنايا حاطين حتى هاد السيت ديال الباليفا ديال بالنسبه للتنظيف زوينين، كاينين بحال هكا في الابيض وكاينه في هاد الكري دايرين ليهم 3 اورو و99. هنايا بغيت نشارك معكم البنات غير هاد الشكل. شوفوا معايا هاد الشكل راه معروفه ديال هاد السيت ديال لافابوليتشي. شوفوا معايا كتكون وحده وكتكون معاها وحده اخرى. هاد الشكل البنات على حساب المنطوات على حساب الحوايج ملي كتكون فيهم الخمله. هاد الشكل داخل كتكون بحال هذاك الشكل ديال اللصقه، يعني بلا ما كتحتاجي تبقاي تحيدي في داك الشيء ديال الخمله ولا هذا اللي تلصق في الجاكيطات ولا في المونطوات، بالاخص المونطوات لا كل حاجه ديال كتكون ديال الكاشمير ولا هذا كيتلصق فيها. هذه زوينه راه اللصقه هذيك لداخل كتبقاي غير تمسحي بها بحال هكايا كتحيد لك كل شيء. زوينه البنات شوفوا معايا، يعني راه بصفه عامه لا القوامج لا الكاشمير لا اي حاجه، بالاخص حنايا تتنفعنا في المونطوات هذوك ديال الكاشمير كيشدوا الخمله بزاف، بالاخص الحاجه ملي كتكون كحله كتشد الخمله بزاف. دايرين ليها 2 اورو و99.